تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة فكشف الله به عنها الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، رسولنا صلى الله عليه وسلم كان إمام الدعاة إلى الله جل وعلا، شأنه في ذلك شأن غيره من أنبياء الله ورسله، ممن اختارهم الله جل وعلا من خيرة خلقه ليبلغوا عنه جل وعلا. والدعوة إلى الله هي أفضل ما يمكن للإنسان أن يفعله في حياته، كيف لا؟ وهي وظيفة الأنبياء والرسل، خير خلق الله وأكرم خلق الله على الله جل وعلا. الدعوة إلى الله جل وعلا هي أفضل وظيفة يمكن للإنسان أن يعملها، رتب الله جل وعلا عليها من الأجر ما لا يعلمه إلا الله. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون، الظافرون بما طلبوا، الخالدون في الجنة بإذن الله. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لأن يهدي الله بك رجلا خير لك مما طلعت عليه الشمس، وفي رواية خير لك من الدنيا وما فيها. ولا عجب في عظم أجر الدعاة إلى الله، إذ أن كل من اتبعهم وسار على ما دعوا إليه يكون في ميزان حسناتهم إلى يوم القيامة. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من اتبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. وأمة محمد صلى الله عليه وسلم قد جعلها الله خير أمة، لكن تلك الخيرية خيرية مشروطة متوقفة على قيام الأمة بعمل ما، وليست متوقفة على أمر ذاتي في أمة محمد صلى الله عليه وسلم، إذ أنه في الإسلام لا فضل لأحد على أحد، كل بني آدم متساوون في أصل الخلقة، لكن الخيرية أتت بناء على التزام الأمة بالدعوة إلى الله جل وعلا، أمرا بما أمر ونهيا عما نهى. كنتم خير أمة أخرجت للناس، لماذا؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ذلك الأجر العظيم. ألا تحبون أن يكون لكم نصيب فيه؟
يحب ذلك، بل كلنا نحتاج إلى ذلك. لماذا خلقنا الله؟ يقول الله جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما خلقك الله جل وعلا إلا لعبادته. المطلوب منك كإنسان أن تعبد الله جل وعلا منذ أن تعي وتدرك ما حولك إلى أن تلقى الله جل وعلا. لكن الواقع خلاف ذلك. لماذا؟ الإنسان ينشغل في حياته بالمأكل والمشرب والسعي في طلب الرزق، ويذهب تقريبا ثلث العمر، والإنسان إما أن يكون نائما، ثلث العمر يذهب في النوم، وأكثر من ثلثه يذهب في العمل وفي الأكل وفي الشرب وما إلى ذلك. فالحقيقة أنه لا أحد فينا يستطيع أن يقول أنني أقوم بما فرض الله جل وعلا علي، أعبده منذ وعيت الدنيا إلى أن ألقاه جل وعلا. فما الحل؟ والأعمار قصيرة، وخصوصا في تلك الأيام أعمار أمة محمد صلى الله عليه وسلم ما بين 60 و70 كما أخبرنا صلى الله عليه وسلم. فما الحل؟ الحل أن تطيل عمرك. كيف تطيل عمرك؟ تطيل عمرك بأن تجعل له امتدادا. أنت تعبد الله جل وعلا كم بالمئة من عمرك تعبد الله؟ 10%، 15%، والباقي يذهب في اتجاهات ليس من المفترض أن يذهب فيها. فالحل أن يكون لك امتداد بدعوتك إلى الله جل وعلا. دعوت صديقا لك، دعوت جارا لك كان لا يصلي فأصبح يصلي بفضل الله ثم بسببك. كل ركعة يركعها، كل سجدة يسجدها، كل آية من كتاب الله جل وعلا يقرأها تكون في ميزان حسناتك. ولذلك فإن دعوتك إلى الله جل وعلا ليست أمرا اختياريا، وإنما هو واجب عليك كفرد من أمة النبي صلى الله عليه وسلم. وقد استنبط بعض العلماء من قول الله جل وعلا على لسان نبيه: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. أن الدعوة إلى الله هي فرض كما هي على النبي صلى الله عليه وسلم، هي فرض على كل من اتبعه. قد يقول قائل: أنني أحب ذلك، ولكنني ليس لدي من العلم ما يؤهلني لكي أكون داعية إلى الله. سبحان الله، ومن أخبرك أنك تحتاج علما لكي تدعو إلى الله؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: بلغوا عني ولو آية. وحتى لو كنت لا تعلم تلك الآية فإنك تستطيع أن تكون داعية إلى الله جل وعلا بأفعالك وأخلاقك. والأفعال والأخلاق هي الطريق الأقصر والأبلغ لتعبيد الناس لرب العالمين، ولجذب الضالين عن طريق الله إلى طريق الله. دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم إذا نظرت إليها، بعث صلى الله عليه وسلم في قوم غلاظ قساة القلوب، امتلأ المجتمع عندهم بكل ما هو فاحش وبكل ما هو بذيء، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم وفي أقل من 25 سنة حول ذلك المجتمع الجاهل الذي كان ذيلا لكل الأمم والمجتمعات، حوله إلى مجتمع رائد قائد إلى أمة يعمل لها الجميع حسابا. لماذا؟ كيف؟ هذا الأمر يعد معجزة. الكثيرون من أصحاب الدعوات وأصحاب المبادئ يتكلمون وعندما يتوقفون عن الكلام أو يموتون تنقضي دعوتهم وينفض الناس من حولهم. لكن دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم بقيت وامتدت. لماذا؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يدعو بفعله قبل أن يدعو بقوله. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يأمر بالإنفاق ويعلم الناس أن الرزق إنما هو من عند الله، وأنه ليس لأحد منا أن يقلق على ما في يد الله جل وعلا، ويحث الناس على الإنفاق. وكان قبل ذلك هو أجود الناس. الرسول صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس كما روي في الأثر، حتى أنه يروى من كرمه صلى الله عليه وسلم أن امرأة جاءت
جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس مع أصحابه في مجلس، فأتته ببردة رداء يلبسه وقالت: أكسوك هذه يا رسول الله، هدية. فسر الرسول صلى الله عليه وسلم بتلك البردة وفرح بها أي فرح، حتى أنه قام من مجلسه وذهب إلى بيته وكان بجوار المسجد ليلبسها، ولبسها وخرج على أصحابه مرة ثانية وعلى وجهه البشر والسرور. ما الذي حدث؟ يأتي أحد الصحابة ويقول: يا رسول الله، ما أجمل هذه البردة، هل كسوتنيها يا رسول الله؟ أعطني إياها هدية. فما كان من الرسول صلى الله عليه وسلم إلا أن خلعها وأعطاه إياها، حتى إن أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم لاموا ذلك الصحابي: لماذا فعلت ذلك وأنت تدرك أن الرسول صلى الله عليه وسلم ما سئل عن شيء قط فقال لا؟ الشاهد من الأمر أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعلم أصحابه الكرم والإنفاق في سبيل الله واقعا عمليا في حياته، قبل أن يقول لهم أنفقوا أنفقوا. ولو كان يقول فقط ولا يفعل لما سمعنا عن أبي بكر رضي الله عنه وقد تبرع بماله كله لله، وعن عمر رضي الله عنه وقد تبرع بنصف ماله لله، وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه وقد جهز جيشا كاملا من نفقته الخاصة. لماذا نسمع عن تلك الأمور التي نظنها عجيبة؟ لأن هؤلاء تربوا في مدرسة الرسول صلى الله عليه وسلم، وهي مدرسة بالفعل قبل أن تكون بالقول. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحض أصحابه على حسن معاملة المرأة: استوصوا بالنساء خيرا، رفقا بالقوارير. ولكنه صلى الله عليه وسلم لم يكن يأمر بذلك فقط، وإنما كان يري أصحابه ما يأمرهم به واقعا عمليا ملموسا في حياته. ونذكر تلك القصة التي كان الرسول صلى الله عليه وسلم جالسا في بيت أم المؤمنين عائشة في يومها وعنده بعض أصحابه، فجاء غلام خادم لإحدى أمهات المؤمنين بطعام إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. فلما سمعت أمنا عائشة رضي الله عنها بذلك غارت: كيف لها أن تصنع طعاما لزوجي في يومي؟ فخرجت على الرسول صلى الله عليه وسلم وهو وسط أصحابه، وهو من هو؟ رسول مؤيد بالوحي وقائد للأمة، فضربت الصحفة، الطبق أو الصحن الذي كان فيه الطعام، من يد الرسول صلى الله عليه وسلم، فسقط على الأرض وتكسر وتناثر الطعام. قولوا لي بالله عليكم، لو كان واحدا منا ما كان يفعل؟ لم يزد الرسول صلى الله عليه وسلم إلا أن انحنى على الأرض يجمع الطعام وفلق الصحفة ما تكسر من الصحن وهو يبتسم ويقول: غارت أمكم. وانتهى الأمر على ذلك. لما يرى الصحابة رضوان الله عليهم ذلك من الرسول صلى الله عليه وسلم فعلا ويستمعوا إلى وصيته: استوصوا بالنساء خيرا، فإنهم يأتمرون بما أمر به الرسول صلى الله عليه وسلم. والأمثلة على ذلك كثيرة. كل منا يستطيع أن يكون مخلصا في عمله، أن يكون أمينا في تعاملاته، أن يكون رحيما مع غيره، رحيما حتى مع الحيوانات، حتى مع الجمادات. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يأمر بالرحمة ويحث عليها، وكان من الرحمة بحيث لم يرى أحد من أصحابه شيئا كهذا من قبل. وكما قلت كان مجتمعا قاسيا غليظا، كان رحيما مع كل الناس، حتى مع الخدام والمملوكين، مع الحيوانات. يعلم أصحابه عن تلك المرأة التي دخلت النار لأنها حبست قطة، ويحكي لهم عن تلك المرأة البغي التي تمتهن الزنا والعياذ بالله، غفر الله لها وشكر لها. لماذا؟ لأنها رحمت كلبا فسقته. يعلمهم كل ذلك، وحتى مع الجمادات. بعد أن هزم المسلمون في معركة أحد وكان السبب عصيان الرماة لأمر الرسول صلى الله عليه وسلم، تركوا مواقعهم ونزلوا من على جبل أحد، وقتل الكثيرون من الصحابة وهزم المسلمون. كأن الرسول صلى الله عليه وسلم أحس أن المسلمين لربما يحملون في أنفسهم كراهية أو تشاؤما من ذلك
ذلك المكان، من ذلك الجبل، لأنه كان سببا في هزيمتهم وسببا في فقدانهم لأحبابهم وأصحابهم. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أحد جبل يحبنا ونحبه. حتى الحب والرحمة خرجت من الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى عمت كل شيء، حتى الجمادات. وقصة أنين الجذع الذي كان يخطب عليه الرسول صلى الله عليه وسلم في ذلك مشهورة. الإعلام، لا أقول كل وسائل الإعلام، ولكن الكثير من وسائل الإعلام تسوق صورة مشوهة نمطية تضع الإسلام في قالب الإرهاب، تضع الإسلام في قالب التطرف، تضع المسلمين في قالب أولئك المتخلفين الذين لا يمكن أن تتفاهم معهم ولا يمكن أن تعيش معهم في مكان واحد. وذلك يؤثر على الناس. الناس لا ذنب لهم، الناس إنما يستقون معلوماتهم مما يرونه بأعينهم، وهذه هي خطورة وسائل الإعلام. لو كان الأمر فقط متوقفا على واحد من الناس يخرج علينا كل يوم ليخبرنا كم أن المسلمين متطرفون وكم أن المسلمين إرهابيون وفقط، لما صدق الكثيرون. ولكن ذلك يقترن بصور ومقاطع فيديو تظهر أشياء قاسية بغض النظر سواء كانت حقيقية في نسبتها للمسلمين أو كانت غير ذلك، لكن الواقع أن كل ذلك يؤثر في عقلية المشاهد وفي فكره، وتجد بعد ذلك التمييز ضد المسلمين، العنصرية ضد المسلمين وما إلى ذلك. لا يمكننا أن نواجه ذلك إلا بشيء أيضا مرئي واقعي ملموس. عندما تكون مسلما ومتقنا في عملك، نافعا لمجتمعك، عندما تكون مسلما بشوشا، عندما تكون مسلما تهتم بمظهرك وبنظافتك، عندما تكون مسلما وتساعد من حولك بغض النظر سواء كان مسلما أو غير مسلم، وأنت مع كل ذلك لا تستحي ولا تخجل من كونك مسلم، فأنت بذلك تدعو إلى الله بطريقة هي أبلغ 100 مرة من داعية يقف على منبر يتكلم 100,000 ساعة. دعوتك بأفعالك هي الأكثر أثرا والأكثر بلاغة في النفس. الله جل وعلا جمع لنا الأمر فقال: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. انوي الدعوة إلى الله جل وعلا وعمل صالحا. والعمل الصالح هنا لا يعنى به العبادات فقط، العبادات هذه أمر بينك وبين ربك، لكن العمل الصالح حقيقة هو ما يتعداك إلى غيرك، هو ما ينفع إخوتك في البشرية، هو ما ينفع مجتمعك الذي تعيش فيه. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، انوي الدعوة إلى الله جل وعلا وعمل صالحا وقال: إنني من المسلمين. لا تستحي أبدا من كونك مسلما، بل أظهر الإسلام حقيقة واقعية ملموسة في أفعالك، وأظهر أنك مسلم وافتخر بكونك مسلما، ولا تنتظر النتائج. اترك النتائج إلى الله جل وعلا، وسترى بإذن الله جل وعلا ما يسرك. على الأقل إن لم يهتدي الناس بسببك إلى الله جل وعلا، فإنك تجعل عندهم مناعة وتضع حاجزا حصينا بينهم وبين ما يلقى عليهم من تشويه للإسلام والمسلمين. على الأقل تمنعهم من أن يذهبوا إلى معسكر الأعداء أو إلى معسكر الخائفين من الإسلام دون مبرر ودون سبب. وكل منا في هذه البلاد سفير للإسلام، كل حركاتك محسوبة، كل ما تفعله من خير أو من شر، وخصوصا الشر، كل ما تفعله من أخطاء، من إهمال، من تعد، لا يحسب عليك فقط، وإنما يحسب على الإسلام. وستسأل أشد سؤال أمام الله جل وعلا، كل منا على ثغر من ثغور الإسلام، فإياك ثم إياك أن يؤتى الإسلام من قبلك. أسأل الله جل وعلا أن يصلح لنا أحوالنا وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My beloved brothers and sisters, a quick summary and translation of the khutbah today. The Shaykh was talking about, and he started by saying that the Prophet ﷺ is the best da'i, he's the best caller to Allah and the best preacher of Islam. And we all know this, but we must follow in his steps. And da'wah is a multifaceted jewel, and we're going to shed light on different facets and different sides of this jewel to see how great it really is. Now, first of all, when we talk about da'wah, we must understand that we live very short lives. Every single one of us will live 60 to 70 years. And while Allah tells us in the Quran that we have not been created except to give da'wah, we know that much of our time has gone to sleep and work. And while all of these things could be da'wah and could be done for the sake of Allah, you don't always have, the intention in mind. But you can extend your life. You can extend your 60 or 70 or 100 years on this earth by giving da'wah to someone else. Because the Prophet told us that every time you teach someone something, you get the ajr of them doing that. You get the hasanat, you get the good deeds for everything that they do. And so extend your 60 or 70 years on this earth by teaching others. Extend it by doing good things that people can see and follow in your footsteps, and you will get their 60 and 70 years, and you will get the good deeds for everything that you teach them. And that was the first point. And we understand that we're told in the Quran that we are the best nation and we are the best people, but that's not where the ayah ends. The ayah says you are the best nation or people because you give da'wah. And so we have to understand that calling to Allah and commanding what is right and preaching about Islam and teaching about Islam is part of every single Muslim's job. And there is a discussion amongst the scholars, but many say that it is a fard upon every single Muslim. And a fard means that it is obligatory upon every single Muslim. Just like you pray, just like you fast, it is obligatory upon every single Muslim to call to Allah. And so many of us will say, do we have the knowledge to call to Allah? Now the Prophet ﷺ says, preach about me and tell people about me, even if it's just one ayah from the Quran. And the Shaykh says, even for those who do not know a single ayah, you are able to preach through your actions. And so you don't even have the excuse to say, I don't know an ayah, or I know ayat and I don't know how to teach them, because every single one of us can teach through our actions. And this is the first story that is told. It's about the Prophet ﷺ. We know that Abu Bakr radiallahu anhu donated all of his money twice in his life for the sake of Allah. Umar radiallahu anhu donated half his money. Uthman prepared a full army. When the Muslims, nobody had money, he prepared the full army by himself. Now, did the Prophet just happen to bring in generous people into Islam? That's not what it was. He was the first person to be generous. The Prophet was sitting in a mosque and a woman came and gave him a new set of clothing. And he loved it. He was very happy that he went and he put it on right away. So he left the mosque, went into his room, put it on and came back. And when a Sahabi came and said, I love what you're wearing, gift it to me, right away the Prophet gave it to him. And the Sahaba said, why would you ask him that? You know that the Prophet ﷺ never says no. Every single time you ask him for something, you ask him for a gift, you ask him for money, you ask him for anything, he always gives. And so subhanAllah, when we learn about the stories of Abu Bakr and Umar and Uthman and their generosity, this is because they saw the Prophet ﷺ, when he did this first, he did this in his own life. We always talk about the famous sermon that the Prophet ﷺ gave when, in his last year of his life, and how much of it was about respect for women, and how much of it was about giving women their rights. But again, this wasn't just the Prophet ﷺ preaching. We see an example from his own life when he was at his house with his wife Aisha, and he received food on a plate from another one of his wives. And Aisha got upset that why would another one of his wives send food to her house? This was her house. She could do the cooking. She could feed her husband. So she hit the plate and broke it. And the Prophet ﷺ, this happened while his friends were around him. He just smiled and gathered the pieces of the plate and gathered the food, and he just said that Aisha radiallahu anha, your mother in Islam, she's jealous. That's all he said. He didn't say anything bad to her. He didn't say anything mean. There was no blaming involved. And so we understand that the Prophet's Sahaba, they followed his actions just as much as they followed his preach, and that he sallallahu alayhi wasallam, his actions were exactly aligned with his words. Now, we take a little bit of a shift in the khutbah and we look at today, what's going on today. A lot of us don't know very much about other religions. Because
I mean, realistically, how many of us go out of our way to learn about Hinduism? For example, similarly, you can't complain that others don't know much about Islam. The exposure that they have to Islam might be something on the radio, something on TV. And much of what's on TV is very negative. Much of what's on TV might associate Islam to being extremism or backwards, or while the word Islam comes on TV, the images that are on TV are of people dying or somebody doing something that's not right. Even if it's not part of Islam, this is what people are exposed to. But you have to understand that your actions have a stronger voice. When people here in Canada that know nothing about Islam, this is what they see on TV. But they know that their boss at work is Muslim, and they know that their daughter's teacher is Muslim, and they know that their doctor is Muslim, and they know that their mechanic is Muslim, and they know that, you know what, this mechanic doesn't cheat me. He treats me right. I had to jump around to a few mechanics, but when I found Muhammad, he was a good mechanic. And the same thing with my doctor, and the same thing with my daughter's teacher. She goes the extra mile, etc., etc. And so when we're fair in our work, when we show mercy to everybody around us, when we show mercy to animals, when we show mercy to our kids, when we show mercy to everybody, people who we know, people who we don't know. The Prophet ﷺ used to give respect and mercy to everything. And he used to even respect things that weren't alive. Like Jabal Uhud, when the Muslims were at war, and that was when many of them got killed on that mountain, the Prophet ﷺ saw that many of the Muslims started to hate that mountain, because it was a symbol of defeat for them. And so he told them that this mountain, it loves us and we love it. And he used to go visit Jabal Uhud, and the Muslims would go with him. And he used to have a race with the Sahaba to see who would reach Jabal Uhud first. And so we see that he had a respect and he had mercy upon everything that is around him. And the result of this, what we want to reach out of all of this, is that the people around us who are not Muslim, maybe they won't convert to Islam. I mean, maybe they will. And when they do, that is us extending our lives. But at least they won't be scared of Islam, and at least they won't be people who hate Islam. When somebody says something negative about Islam, they might step up and say, that's not true. I have 5 or 6 or 10 Muslims that are involved in some aspect in my life. Even the people who are Muslim that I don't know, that I see in the park. You know, I saw hijabi at the park, I saw them at a store, the way they treated the cashier, everything around them, the way that they treat people, and this is what they see in their daily lives, that will be Islam for them, and that will be Islam's image for them. And this is our job, and this is us extending our lives beyond our 60 and 70 years and becoming da'is just like following the footsteps of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله الحق المبين ولي الصابرين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته ومن اتبع هديه إلى يوم الدين ثم أما بعد. أحبتي في الله، ليكن كل منا بدوره تجاه دينه، فإنك بكونك مسلما تصلي وتصوم وتزكي وتحج لا يكفي، كل ذلك لا يكفي. ستتعرض إلى ابتلاء، ستتعرض إلى فتنة. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ومن تلك الفتن فتنة أن يضعك الله في بلد مثل هذه البلاد، في بلد تحتاج إلى الدعوة، في بلد لا تعادي أي دين، لا تعادي أي أحد، المجال أمامك مفتوح. أعطاك الله جل وعلا المال، أعطاك الله جل وعلا سلطة ما، أعطاك الله جل وعلا منزلة اجتماعية، الناس يستمعون إليك ويثقون فيك، ولكنك لا تستغل ذلك أبدا حتى تدعوهم إلى الله جل وعلا وتريهم حقيقة الإسلام. كل ذلك سيسألك الله جل وعلا عنه. أسأل الله جل وعلا أن يصلح لنا أحوالنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت على الحق أقدامنا وانصرنا على من بغى علينا. اللهم وسع لنا في أرزاقنا. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بفضلك يا كريم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم
واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.